فاوروبا راه عندها تكاليف، اوروبا راه غاليه. وكيفاش انت لي نهار كامل جالس حدا باب الدار تتسنى وقتاش الدولة تعطي لك فرصه؟ فالفرصه راه انت اللي خاصك دير un effort باش الفرصة تجيك. ولكن دابا راه اوروبا راه محتاجه عقل، ماشي واحد اللي محتاجاه غادي حارق وما عنده والو في مخو، واحد يكون تيخمم. كلام معقول فعلا، الواحد خصو يخمم، خصو يحضر العقل قبل ما يدير اي تصرف. هاد الطفل عنده 11 عام كيقول بكل ثقة واحد خصو يخمم. اياه خصو يخمم. اوروبا بغات العقل ماشي بغات الدراع بحال زمان. هاد الجملة وراها وعي كبير، واللي شدني اكثر منين جاب هاد الوعي؟ واش من الوسط اللي تربى فيه؟ واش من النقاش والحوار اللي كيدور بينه وبين والديه؟ العقل اللي كيتبنى في الصغر هو اللي كيحكم في الكبر. داكشي علاش قبل ما نحكموا على ولادنا خصنا نعطيوهم فرصة يهضروا، نسمعوهم، نفهموهم، نوجهوهم بلا ما نضربوهم ولا نقمعوهم.